السلام عليكم عمي. اهلين معتز، شلونك؟ انا اليوم كنت ناوي اروح لعندكم على البيت بارك لابوك بالعمرة. علي الحلال انك صاحب واجب حكيم، بس ابي عاوزك ضروري ضروري. خير شو في؟ والله ما بعرف، قال بده اياك على حالك. ايه شو عليه؟ بس لكمل لبسي. خذ راحتك حكيم. شرف عمي شرف، تفضل. شرف يلا. اهلين اهلين وسهلين، اهلين وسهلين. الله يبارك لك بالعمرة. الله يطول بعمرك يا رب يخليك. عاوز شي مني يا ابي؟ لا ابي روح انت، الله يعطيك العافية. الله يعافيك. شرف حكيم شرف. خير خير ابو عصام، شو في؟ ان شاء الله خير. شغلت لي بالي. بعيد الشر عن اهلك حكيم، بس مرتي اخذناها على المستشفى، الحكمة قالوا انه طلع معها سل. شو هالحكي؟ سل؟ والله هيك قالوا بالتحاليل. الله يشفيها يا رب. امين. والله هلا تسكرت بوشي انا حكيم، يعني والله ما لنا غيرك. طيب خليني اشوفها اذا بتريد، خليني اشوفها. لكن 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 يلا يلا يلا. هلا كل ما بتاخذني على بستان بتقلي هذا البستان منيح وفيه خير، هذا البستان مرزوق. قلي هات لشوف، شو عرفك انه هذا البستان فيه خير؟ طول بالك عقيد، مبين، اشوف ما شاء الله على هالحمل. ايوه. بعدين عقيد المشمش منيح. حسبي الله ونعم الوكيل، لك اخي فهمني اياها بالقلم نشرح، حاج تقول لي هذا منيح وهذا منيح. يا عقيد هذا المشمش حلو وطعمته مثل العسل، والناس بتحبه فاكهة ومعقول، وما بيهدي الله وكيلك. ماشي، رح اسمع منك هالمرة كمان. توكلنا على الله. خلينا نشوفها تنكش جوزات. شرف. انسى الأيام.